نعم، المحاولة الثانية كما هي 201. المحاولة الثالثة والأخيرة ليه. يلا يا إيهاب. هل سيفعلها؟ يا مسهلة. هل سيقوم بالنقر سليم؟ نعم نعم، ينجح محمد إيهاب يوسف البطل العربي المصري في رفع 201 كيلو جرام. يعني أنا قلت لن يرفعها، أنا قلت لن يرفع هذا الوزن، يعني كنت من داخلي أقول أنه صعب، وفرحة عارمة للبطل برفع هذا الوزن، صاحب فضية العالم في النسخة السابقة، والبكاء لفرحة يعني هو الآن لم يضمن الميدالية، هناك 40 لم يدخلوا إلى رفعاتهم، ولكن الفرحة هنا وفرحة يعني تحطيم الرقم الشخصي في الكلين والنطر والتغلب على هذا الوزن، يعني بعد إخفاق الصيني مرتين والكوري مرة في 201 كيلوغرام، يعني ينجح إيهاب.